خوتي المغاربة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم أوزاد ماروك. كنشكركم على الدعم ديالكم، المشاركات ديالكم، البارطاج ديالكم. ما تنسوش ديروا لايك، واللي مازال ما دايرش ابوني يدير ابوني ويبرك على الجرس باش يوصلوا الجديد. الحلقة ديال هذا اليوم: كيف سيستمر المبعوث الأممي الجديد للصحراء المغربية؟ مهمة دي ميستورا المبعوث الأممي الجديد للصحراء المغربية في 3 نقط. قبل ما نبداو هاد النقط، قبل ما تبدا اي حاجه، الخدمه الاولى ديال دي ميستورا وهو البوليزاريو. الخدمه ديالو اولا غادي يمشي يشوف الاداره ديال البوليزاريو، غادي يمشي لعند مخيمات القياطن والعجاج، مخيمات العار ديال تندوف اولا، باش غادي يولي يدير اتفاق جديد ديال وقف اطلاق النار في الصحراء المغربيه. علاش؟ حيت البوليزاريو اعلن باختراق اتفاقيات وقف اطلاق النار اللي كان مضى مع الامم المتحده. واخا شفنا بان ديك الحرب الوهميه والاعلام الجزائري كل يوم كيقولوا اليوم 165 اليوم 200 وشي حاجه، المهم راهم هجموا على الجيش المغربي، راهم قصفوا الكازيرنات ديال المغرب، راهم خرقوا الجدار، راهم دخلوا للسماره. شفنا بزاف ديال الافلام البوليدووديه اللي داروا. واخا داك الشيء وهمي وما كاين والو في الميدان، المهم من اعلن اختراق وقف اطلاق النار كيخصو يولي يدير اتفاقيات جديده مع الامم المتحده. هذه هي لا ميسيون نيميرو 1 الاولى ديال دي ميستورا. قبل ما تبدا اي نقطه اي مفاوضات، المهم هذه هي الخدمه ديالو الاولى، هو غادي يرجع البوليزاريو على اتفاقيات جديده بعد ديال وقف اطلاق النار. عاد كتبدا المفاوضات لحل سياسي. شنو هما الثلاثه ديال النقطات؟ ثلاثه ديال النقطات. النقطه الاولى وهي كيخص المشاركه ديال 4 ديال الاطراف. المهم حنا كنقولوا 3 ديال الاطراف، حيت البوليزاريو هو الجزائر هو البوليزاريو ولد الغير شرعي ديال الجزائر. تكون الجزائر مع ابنها الغير شرعي، المملكة المغربية بصحرائها كاملة وبالممثلين ديال الأقاليم الجنوبية. ورحنا شفنا الانتخابات الأخيرة المشاركة ديال الناس اللي ساكنين في الصحراء بأن راهم متمسكين بالمغربية ديالهم، بتمغربية ديالهم. وكذلك موريتانيا حتى هو من الأطراف اللي غادي يكونوا في المفاوضات. هذه النقطة الأولى. النقطة الأولى: الجزائر غادي تحضر، والجزائر غادي تكون طرف في الصراع. كتسمى الدولة اللي هي صاحب، هي الطرف في الصراع، وليس دولة مراقبة، دولة جارة مراقبة زعما على النزاع. لا، هي une partie prenante، كتسمى طرف في الصراع ديال الصحراء المغربية. المشكل اللي عندنا على الصحراء المغربية وهو مشكل بين المغرب والجزائر، وليس بين المغرب والمرتزقة. المرتزقة ديال الجزائر، الجزائر هو الطرف الأساسي ديال النزاع. إلى المشكل يتحل بالحضور ديال النظام الجزائري وبإمضاء الكابرانات على حل سياسي. الا ما كانوش الكابرانات غادي يمديو على حل سياسي، راه ما كاين حل، حيت البوليزاريو ما يقدر يدير حتى شي حاجه بدون ماماه الجزائريه. هذه اولا الشرط الاول والنقطه الاولى اللي غادي يديرها دي ميستورا، بان الجزائر طرف في الصراع، وغادي يكون طرف كذلك اللي غادي يجي يمضي الا كان شي حل سياسي، الكابرانات اللي غادي يمضيو على داك الحل السياسي. الجزائر، الدولة الجزائرية غادي تمضي على داك الحل السياسي مع المغرب وموريتانيا. وديك الساعتين المرتزقة ديالها لا بغات تمضي غير تمضي، هذيك ما كتهمناش القضية. النقطة الثانية، سمحوا لي، النقطة الثانية وهو غادي يكونوا المفاوضات على طاولة مستديرة كيف دارها هوست كولر اللي كان قبل المبعوث الأممي الأسبق قبل دي ميستورا. غادي يكون نفس
نفس المفاوضات عبر طاولة مستديرة اللي غادي يكونوا فيها 4 ديال الأطراف. حنا كنقولوا 3 حيت البوليزاريو راه ولد الجزائر، مهم البوليزاريو هو الجزائر بلا ما نضحكوا على راسنا. وغادي يكونوا كذلك الممثلين ديال الصحراء المغربية، الممثلين صحراوة ولاد البلاد اللي راهم دابا ترشحوا بديمقراطية في الأقاليم وبمشاركة قوية اللي وصلت لبعض المدن حتى لقريب 79%. كاين بعض المدن راه المشاركة وصلت قريب لعند 79%، تخيلوا. والمشاركة كانت قوية في الأقاليم الجنوبية على المغرب الداخل، رحنا تكلمنا عليها. هذه النقطة الثانية. النقطة الثالثة وهو غادي يكون حل سياسي، حل سياسي اللي غادي يخرج من هاد الطاولة المستديرة، كتسمى الحي السياسي اللي غادي يرضى الجميع، جميع الأطراف. والحل الوحيد وهو الحكم الذاتي اللي اقترحته المملكة المغربية. ما كاينش حل آخر بدون الحكم الذاتي. وكذلك دي ميستورا عنده واحد، هذا هما 3 نقاط، ولكن باش يخدم هاد 3 نقاط كاين واحد تغيرات جيوستراتيجية جيوسياسية اللي وقعت في المنطقة ديال شمال إفريقيا. أولا الحكومة الجزائرية تبدلت كاملة، واخا حنا عارفين بان نفس الكبرانات اللي كيحكموا، ولكن حتى الكبرانات بيناتهم راه كيتبادلوا. ما بقاش بوتفليقه توفى صافي دفنوه. مهم كذلك الحكومه ليس نفس الحكومه. كاين عاوتاني الاعتراف الامريكي بمغربيه الصحراء، راه حتى هذا الشيء راه تغيرات على الوقت اللي كان فيه هوس كولر، الاعتراف الامريكي بمغربيه الصحراء. ثانيا كاين القنصليات ديال الدول الافارقه والعرب ومعاهم ميريكان اللي يفتحوا قنصليات في الاقاليم الجنوبيه في مدينه العيون وفي مدينه الداخله. حتى هذا الشيء راه تغيرات سياسيه اللي دي ميستورا غادي يهزها في الميزان، حيت ما بقاش داك الوضع اللي كان في العهد ديال هورس كولور. دابا القضيه تبدلت. هانتوما في ما كملاش 2.5 عام هاد كاع هاد القنصليات ما كانوش. المغرب خدم، واخا جا الوباء واخا كذا، المغرب راه خدم، هو راه خدام على القضيه ديالو. المهم عمر هلال مع السي ناصر بوريطه فرقعوهم مزيان، كاع هاد الشيء غادي يدخل في الميزان. كذلك غادي يمشيو كي قالها السي عمر هلال. المهم ما كاينش شي حل بدون الحكم الذاتي اللي اقترحه المغرب، ما كاينش شي حل اللي ما غاديش يكون تحت السياده ديال المملكه المغربيه. الا كان شي حل سياسي غادي يكون تحت السياده ديال المملكه المغربيه. المملكه المغربيه من طنجة للقويره بغاو ديك الساعتين يوافقوا على الاقتراح المغربي، ديك الساعتين غادي تنوض عاوتاني مفاوضات اخرى داخل المملكه المغربيه، كخصهم عاوتاني يتفاهموا مع المرشحين المحليين ديال الصحراء المغربيه اللي عاد ترشحوا. حيت السيد اللي دابا شاد مجلس البلدي ولا العماله ديال العيون ولا هذا ما غاديش يخلي شي واحد من البوليزاريو يجي يهزلو البلاصه، حيت راه مضاف في الاخر، حيت كتسمى هذا الشيء راه انتخابات ديمقراطيه. الناس راهم طلعوا بديمقراطيه، ما غاديش يحيد من بلاصتو. ديك الساعتين الا كان داك الشيء هذاك عاد غادي يدخلوا يولوا مفاوضات جديده وانتخابات جديده وكذا وكذا. الا كان هاد الحل، الا قبلوا هاد الحل ديال الحكم الذاتي، وما غاديش يكون شي مفاوضات. المفاوضات ما غاديش تكون الا بالقرارات، غادي يبداو من القرارات ديال مجلس الامن اللي خرجوا مور 2017. كتسمى مور 2017 ما كاينش شي حاجه اللي كتهضر على تقرير المصير بالاستفتاء، داك الحلم ديال الجزائريين، ولا كنسمعوا كذلك داك المرتزقه
حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير، الاستفتاء في تندوف وكذا وكذا. هذاك الشيء راه ما كاينش. ديميستورا غادي يبدا بالقرارات ديال 2017 الى يومنا الان، وغادي يزيد معهم التغيرات السياسيه والجيوسياسيه اللي هدرنا عليهم. كتسمى حكومه جديده في الجزائر، كتسمى قنصليه تفتحوا، اعتراف الامريكي، الدول اللي كيساندوا المغرب من الاكثر دابا كيساندوا المغرب على القضيه ديال الحكم الذاتي واخا ما حالينش القنصليات. كاع هذا الشيء راه كيدخل في الميزان ديال المفاوضات اللي غادي يكونوا. وغادي نبداو من 2017. القرارات ديال 2017 الى يومنا الان ما نفع ودفن وقتل داك الحلم ديال الاستفتاء عن تقرير المصير، ما كاينش. يعني الحل السياسي الوحيد كيف قالها سي عمر هلال وهو الحكم الذاتي، وملف الصحراء قد طوي بصفة نهائية. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هاو أستاذ عمر هلال، هاو كتب لكم في الطاولة. شكرا اخوتي على المتابعة ديالكم. نتمنى هذه الحلقة تكون عجبتكم. ما تنسوش البارطاج الله يحفظكم والاشتراك في القناة، والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله.